السلام عليكم ومرحبا بكم متابعينا الكرام في هذه الحلقة الجديدة. اليوم في هذه الحلقة ولكي لا أطيل عليكم في المقدمات، إن شاء الله في هذه الحلقة سنتعرف على موقع معروف ومشهور جدا، وهو موقع عبارة عن شبكة اجتماعية خاصة للبحث عن فرص عمل. هي في الحقيقة شبكة معروفة والتي اسمها لينكدإن. هذه الشبكة هي في الحقيقة ليست فقط شبكة للبحث عن العمل، وإنما موضوعنا اليوم هو شرح كيفية الحصول على شهادات معترف بها من هذه الشبكة، وهي شهادات في مجالات مختلفة. مثلا هناك مجال الأمن المعلوماتي، مجالات يعني الديزاين وغير ذلك من المجالات المختلفة. وخصوصا هنا نتحدث عن مجال العمل على الحواسيب، يعني الانفورماتيك. يعني عندما نتحدث عن هذه الشهادة فأغلبية الشواهد الموجودة في هذا الموقع هي تتحدث عن كيفية استعمال الحاسوب وكيفية يعني تنظيم الملفات وغير ذلك من الأشياء المهمة جدا في العمل. في الحقيقة أعجبتني فكرة هذا الموقع، وسوف نشرح هذه الخاصية الموجودة في هذا الموقع التي هي LinkedIn Learning. ولكن قبل بدء شرح محتوى هذه الحلقة أدعوكم إلى الاشتراك في القناة بالضغط على زر سبسكرايب وصابوني أو اشتراك، وترك لنا تعليقاتكم في حال إذا ما واجهتكم أي صعوبة، ومشاركة فيديوهاتنا مع أصدقائكم لكي تعم الفائدة. الآن دعونا ندخل إلى الموقع، وهو موقع LinkedIn Learning. هنا ننقر على LinkedIn Learning، ندخل في نتائج البحث. يعني ستظهر لك يعني قائمة فيها، يعني القائمة الأولى LinkedIn Learning Online Training Course of Creative. هنا ننقر عليها، نختار هذه الخاصية، ننتظر قليلا. إذن هنا ستنتظر قليلا لكي يقوم الموقع بالتحميل، يعني تحميل البيانات. إذن سوف نختار مود أورديناتور لكي تسهل لكم رؤية المحتوى جيدا. أنني فقط أستعمل هاتف النقال الخاص بي. كما تشاهدون أنا سوف أقوم بإعادة يعني تسجيل الخروج. هنا كيتي. هنا كما تشاهدون يعني واجهة الموقع في LinkedIn Learning. يعني هنا الموقع الخاص يعني بالشبكة الاجتماعية LinkedIn، وهنا ميزة الليرنينج الخاصة بالموقع. صراحة هذا الموقع فيه ميزات أخرى عديدة، يعني سوف أشرحها في الفيديوهات المقبلة إن شاء الله. إذا كنت يعني تستعمل LinkedIn لأول مرة، يعني لم يسبق لك وأن استعملت هذه الشبكة، يمكنك فقط القيام بالضغط على سانسكرير أو سيدونتيفيه. بعد ذلك ستظهر لك هنا نوفو سور LinkedIn. سوف تنقل على سانسكرير. هنا سانسكرير. إذن يمكنك تغيير اللغة إذا أردت ذلك. إذن ننقل على سانسكرير، ويمكنك ملء البيانات بكل سهولة أو التسجيل فقط بحساب جوجل هنا مباشرة والدخول إلى الموقع. إذن أنا سبق لي وقمت ب يعني مسجل في الموقع مسبقا. إذن سأقوم بالرجوع، وهنا مباشرة سوف أكتب الإيميل الخاص بي. هنا سوف أنقر على الإيميل الخاص بي. بعد ذلك سأنقر على continuer.
بعد ذلك مباشرة سوف أقوم بإدخال المود باس الخاص بي. إذا أنا سوف أقوم بإدخال المود باس مباشرة بشكل أوتوماتيكي. إذا ننتظر الموقع قليلا لتحميل البيانات. هنا كما تشاهدون واجهة الموقع هي واجهة يعني جميلة جدا، ويمكنك اختيار يعني ديماغي أموا غراتويتمون. إذا نقوم بالضغط على هذه الخاصية إذا أردت ذلك، أو يمكنك يعني إلغاء الخاصية مباشرة. إذا أنا كمستعمل لموقع، مثلا أنا قد قمت بالدخول إلى موقع لأول مرة، مثلا سوف أقوم بالضغط على parcourir، وهنا سوف تقوم بتصفح جميع مجالات يعني موجودة يعني حاليا في الموقع، التي يمكنك من خلالها يعني اجتياز يعني دورات تكوينية يعني جد رائعة جدا. يعني هذه الدورات يمكن الاستفادة منها جيدا يعني 100%. هنا مجالات البيزنس، مثلا مجالات البيزنس ليدرشيب مانجمنت وترانسفورماسيون نيميريك سيو، ومثلا فوي دو كالكول وكوميونيكاسيون وغير ذلك. هنا يمكنك مثلا اختيار اللوجيسيال مثلا الخاص بمايكروسوفت ديناميك وغير ذلك من مايكروسوفت 365 ديناميكس جوجل ادز وجي سويت وغير ذلك. وإذا أردت مثلا اختيار مجال الكرياتيفيتي، يمكنك الضغط على الكرياتيفيتي، مثلا اختيار مجال الكرياتيفيتي والتكنولوجي وغير ذلك. هناك مجالات يعني 3 مجالات موجودة حاليا في الموقع. هناك منها المجانية ومنها المدفوعة، يعني يمكنك اختيار المجانية منها. مثلا هنا يعني 3D أنيماسيون والكايو وغير ذلك، الموديليزاسيون 3D والإليستراتور وغير ذلك من المجالات في مجالات الديزاين والمورفوغرافي وغير ذلك. هناك ديزاين ويب و يعني تحرير الفيديوهات والصوت وغير ذلك من البرامج المتنوعة يعني خاصة بهذا المجال. إذا نحن سوف نركز مثلا على مجال التكنولوجي. هنا سوف نقوم بالضغط على مجال التكنولوجي الذي سبق لي وحصلت على شهادة من يعني هذا المجال، أظن أنني مجال التكنولوجي عفوا. هنا مثلا الاي تي، هناك مجال يعني سوجي دو تكنولوجي. هنا البروغراماسيون، وهناك مجموعة من اللوجيسيات الخاصة. إذا أنا فقط سوف أقوم بالرجوع إلى مي فورماسيون، وسوف أوريكم الشهادة التي حصلت عليها في مجال الاي تي. هنا ستجدون بعض يعني الدروس التي ما زلت أتابعها. إذا في حالة إذا ما أردت تصفح جميع يعني الدروس التي قمت باجتيازها، يعني يمكنك فقط اختيار هيستوريك دي فورماسيون. هنا 5 يعني فورماسيون لا زالت قيدة، يعني هناك 4 منها، هنا 4 منها لا زالت في طور يعني الدراسة. نقوم بالضغط على أونكور يعني في طور يعني الدراسة. وهنا أختار مثلا هيستوريك دو فورماسيون يعني جميع الدورات. إذا أنا سوف أقر على هيستوريك دي فورماسيون. هنا كما تشاهدون ويندوز سيرفر 2019 لا جيستيون دي فيشي اي دو ستوكاج. هنا مجموعة من يعني دروس. مثلا سوف أقوم بالضغط على هذا الدرس هنا مثلا.
ليسونسيال. هنا مجموعة من صراحة مجموعة من الكورسات التي قمت باجتيازها هنا في 23 من مارس. قد قمت بدء هذا الدرس يعني. وهنا ويندوز سيرفر 2019 le déploiement pas l'essentiel de l'AIS pour Windows Server 2019, l'essentiel de Windows Server 2019 l'essentiel de Windows PowerShell 6. هنا سوف أنقل على هذا الأول ننتظر قليلا. أنتظر ريثما يقوم الموقع بتحميل البيانات. يعني في حقيقة الأمر هذه الشواهد الموجودة في الموقع يمكنك فقط يعني إدخالها إلى البروفيل الخاص باللينكدين الخاص بك ومشاركتها مع يعني زملائك في العمل وغير ذلك. يعني مثلا يمكن فقط تصفح الموقع بكل سهولة. هنا يمكنك تصفح الكونتوني يعني مثلا les chapitres efficacement tout cet espace stockage. Ensemble, nous verrons donc toutes les bonnes pratiques pour gérer vos serveurs de fichiers. هنا مثلا يمكنك في هذه القائمة هنا يمكنك فقط اختيار يعني الفصول، مثلا الفصل الأول والفصل الثاني يعني شابتر. هنا يمكنك الضغط على هذا السهم وسينبثق لك مجموعة من الدروس على شكل دقائق، يعني 3 دقائق 2 دقائق دقيقتين عفوا 3 دقائق 4 دقائق وغير ذلك حسب المحتوى. وهنا يعني كلما قمت باجتياز الفيديوهات سينقلك مباشرة بشكل أوتوماتيكي إلى الفيديو الموالي وغير ذلك حتى تقوم بإكمال المحتوى كاملا. وهنا في الأخير هنا conclusion يعني ختاما أو خاتمة. هنا نقول عليها وسنرى الخاتمة مباشرة، خاتمة الدرس. وهي صراحة دورة رائعة جدا، يمكن التعلم فيها مجموعة من يعني الميزات الخاصة في الحاسوب والتي يعني غير مفهومة. La formation est à présent terminée et je vous remercie de l'avoir suivi. Nous avons vu beaucoup de choses, les autorisations NTFS, le partage d'un dossier, la gestion des disques, la gestion des volumes, comment gérer tout ce qui est quota et filtrage des extensions, les dossiers de travail. On a vu tout ce qui était NFS, tout ce qui est cible ISCSI, tout ce qui est audit, tout ce qui est DFS. On a vu beaucoup de choses pendant cette formation. Une fois de plus, je vous remercie et je vous dis à bientôt pour une autre formation. هنا كما تشاهدون خاتمة فيها مجموعة من يعني النقاط المهمة في هذا المحتوى. إذا بالنسبة لتحميل الشهادة، تحميل الشهادة فهو يعني سهل جدا. يمكن فقط الضغط على voir tout. هنا دائما نختار هنا certificat، ننقر على voir tout voir، ننقر على certificate LinkedIn learning. هنا تظهر لك يعني هل تريد المشاركة، يعني هنا هل تريد المشاركة في البروفيل الخاص بك في LinkedIn. هنا هل تريد المشاركة أو revenir en arrière ويعني الرجوع إلى الوراء. أنا عندما أريد تحميل شهادتي سأنقر على télécharger un PDF، يعني تحميلها على شكل ملف PDF مباشرة. أنقر على télécharger un PDF، télécharger، أنتظر قليلا. هنا سوف أقوم بالرجوع إلى قائمة التحميلات، سوف أقوم بإلغاء هذه النافذة
efficacement tout cet espace stockage. Ensemble, nous verrons donc toutes les bonnes pratiques pour gérer vos serveurs de fichiers. هنا أدخل إلى certificate d'accomplissement Windows Server، أنتظر قليلا لكي يقوم البروغرام بتحميل السيرتيفيكا. إذن في الأخير هذه هي شهادتك في مقدمة من موقع LinkedIn Learning. Certificat d'accomplissement félicitations Mustafa Lougacha. Windows Server 2019 la gestion des fichiers et du stockage. هنا موقعة من responsable de la stratégie de contenu LinkedIn Learning و LinkedIn Learning. هنا مدح المعلومات والاي دي الخاص بالسيرتيفيكا في حالة ما إذا أردت يعني التأكد أو التحقق من هذه الشهادة، هل هي شهادة يعني حقيقية أم مزورة، يمكن التأكد. وهنا في حالة ما إذا أردت مثلا يعني مشاركتها مباشرة، يمكنك مشاركتها في البروفيل الخاص بك في لينكدإن. هنا نقول الضغط على بارتاجي وستظهر لك السيرتيفيكات. بارتاجي هنا يعني الشهادة تم نشرها في البروفيل الخاص بك في لينكدإن. إذن هذا هو محتوى هذه الحلقة. أتمنى أن يعجبكم وأتمنى أن تدخلوا إلى بعض يعني الدروس وتستفيدوا جيدا، لأن هناك دروس عديدة جدا في الموقع يمكن الاستفادة منها. فقط لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمنا بالضغط على زر سبسكرايب للمواصلة وترك لنا تعليقاتكم وآرائكم. وأتمنى لكم يوم سعيد ورمضانكم مبارك سعيد، وإلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله.